الحجي حجي صباح. 5 حجي صباح الفحل 2014، 39 مرة بالعشرة الأولى. أبوه ابن 130، أول ايس بيجي، 39 مرة بالعشرة الأولى، مرتين أول الفحل، وأمه 24 مرة بالعشرة الأولى. وطير ما شاء الله، شوفوا قدامكم حمام يتكلم بوكس. اكو زايد يا وليد؟ اكو زايد؟ شكرا لقناتكم المميزة وبحضور هذا المزاد، مزاد العلني للحمام الزاجل. هذا الحمام الزاجل حمام أجنبي مو عراقي، مناشئ ألمانيا وبلجيكا وهولندا، هي الأكثر دول تمتاز بسباقات الحمام الزاجل. هواية رياضة هاي، اكو اتحادات برا، مع الأسف احنا ما عندنا هذا الشيء، كله دعم ذاتي، احنا بيناتنا هذا تصير سباقاتها، بس محافل عالمية بدول الخارج. هذا المزاد يمتاز بالطيور اللي غالية، يوصل الطير من ابو ورقات ل 125 ورقة و150 ورقة، سلالات معروفة، سلالة الجانسي، سلالة الفالون، وباقي السلالات، كل السلالات موجودة تنباع هنا بالمزاد. نبدي هذا الطير اللي نشتريه هو اوروبي، نشتريه مثلا وخذناه من البيت، نبدي ان نفرخ الطير نسابق بناته من ال 100 كيلو لل 900 كيلو او ال 800 كيلو، وكل سلالة تمتاز بالمسافة مالتها، يعني كل جناي اوروبي من خمسينات هم يمتازون بسلالتهم، مثل تعرفوا هذه يلعب ال 500، الجناي الثاني مثل الجانسن لل 500 كيلو، الفالون لل 800 كيلو، وهاي السلالات كل السلالات هواي سلالات معدودة ببلجيكا معروفة. ونبدي هالهوايه هالرياضه، من هالرياضه هاي يعني نبدي نسابق لحد ما نوصل 900 كيلو. احنا نظمنا هذا المزاد لاول مرة في محافظة ميسان، كنا ننظمه في بغداد. مزاد هو يتكون جمع انواع سلالات حمام الزاجل، فنقوم هنا ببيعه، نسوي به مزاد علني، فبعض الهواي يزودون عليه الحمام، مثلا عندنا حمام يوصل الى 6000 دولار، 5000 دولار زوج الحمام، من 5000 الى 6000 دولار. وهذا الحمام بالخارج شوية قاعد نواجه به صعوبات اذا صار مزاد، فقررنا احنا الهواة ان ننظم كذا مزاد. اول مزاد سويناه في بغداد ونجح والحمد لله والشكر، والان دزونا دعوه اهل ميسان واخص ابو هاجر الميساني، دزونا دعوه لاجراء مزاد في محافظتهم، والحمد لله والشكر اليوم سويناه وكان مزاد ناجح. سلالات حمام الزاجل هو تخص طيور سباق فقط، فهناك حمام مميز، الهاوي اللي يحب يشتري الطير يزود عليه، يبدي السعر من اكو حمام من 400 دولار ويصعد احتمال يصل الى 5000 دولار بعض الحمامات. المزاد بشروط، يعني الحمامة يمن تصعد مزاد قد ما توصل تنباع، ما نقدر احنا نقول اذا ما وصلت حقها المادي نرجعها، ما نقدر نرجعها نمشيها. فالمزاد ان شاء الله فشي راقي وحلو وجميل لهاي الهواية العزيزة، وهاي احنا نقدر يعني الهواية مثل ما نقول هي اللي متعتنا احنا بالبلد، اقل ما نقول يعني احنا متعتنا. رياضة، هو الحمام رياضة ونسابق به طبعا، تقريبا نسابق به كل سنة، احنا نسابق بالحمام بس مجرد بس رياضة للونسه، لان هذا الحمام الزاجل ما يعني يتعوض، حمام كلش ذكي، ما يجي حمام اذكى من الزاجل، اللي الزاجل هو حمام يعني بس تباوع عليه كافي، احسن من الحمام كله هذا اللي يشتريه العالم، لان حمام الزاجل كلش ذكي.